يلا ونبداو. بالنسبه لهاد اللايف قلت لكم غادي تسجل في اليوتيوب وغادي نحاول نحطو اليوم ولا غدا ان شاء الله. يلا. Soit g une fonction numérique définie par j de x égale 3x moins 5 sur x moins 2 et la courbe représentative de la fonction g dans un repère orthonormé en ig. La première question, déterminer le domaine de définition de la fonction g. La première question, c'est déterminer dg. ما غاديش نجاوب على هذا السؤال انا لانه سؤال جد بسيط. غادي نختار شي واحد من الناس اللي هازين يديهم ونشوفوا معاد. يلا معاد معايا؟ ما بقاش معاد. نشوفوا مون كونت. مون كونت معايا؟ مرحبا مون كونت. خليك معايا بما انه سؤال جد سهل. غادي نخلي شي واحد معايا. قلنا بلي اكس ابارتي ا لونسومبل ار تيل كو مزيان برافو اكس موان 2 ديفيرون دو زيرو. شنو ندير من بعد؟ Bravo, x différent de 2. Donc l'ensemble de définition de la fonction g est l'ensemble R sauf 2. في حالة بغيت نكتبها بلي زانترفال moins l'infini jusqu'à 2 intervalle ouvert union 2 jusqu'à plus infini. برافو عليك. برافو عليك. مون كونت شنو سميتك مون كونت؟ وي عمر. مزيان عمر برافو عليك. نشوفوا لا دوزيام كيستيون. غادي نقطع لك الصوت عمر. برافو عليك. ونسمعوا سلمى. يلا سلمى معنا. سلمى أنا سلمى. مرحبا سلمى. بلاتي خليك معايا. وعليكم السلام. خليك معايا سلمى. Pour la deuxième question, montrer que pour 2x de l'ensemble de définition de la fonction g خصنا نلقاو بلي g de x égale 3 plus 1 sur x moins 2. يلا كنديروا لها سلمى. سيدي اولا سيدي غادي نشدو سيدي خاصنا نلقاو ديك اكس ناقص جوج في المقام خاصنا نلقاو عندنا في البسط. هي دونك غنديرو 3 عامل اكس ناقص جوج زائد 1 سور اكس ناقص جوج باش نفاكتوريزيو اكس ناقص جوج وغتبقى لنا 3 زائد 1 على اكس ناقص جوج. كاينه دي طريقه ياك هادي مزيان. وكاينه طريقه واحده اخرى. علاش ما نوحدش المقام لهادي ونلقاها هي هادي ولا لا؟ نشوف حنا نخدموا بدو ميثود. نشوف نديرو ميثود. شو هذه ميثود نيميرو 1. شنو نخدم انا بالسهله وانت خدمي بالصعيب. غادي ندير انا نوحد المقام. هادشي اللي كنعرف. جي دو اكس ايغال 3 ولا ندير هكا ولا نكتب 3 بلس 1 سور اكس موان 2. شنو قلنا نديرو هنا؟ لو دينيميناتور كومان سي اكس موان 2 يعني 3 غادي نضربها في اكس موان 2 بلس 1. 3x moins 6 plus 1. لا تعطينا هي 3x moins 6 plus 1 لو تو سور x moins 2. لا تعطينا شحال؟ اللي هي 3x moins 5 سور x moins 2 اللي هي جي دو x. صافي متفقين. هذه بالنسبه للميثود نيميرو 1. صافي. دابا نشوفوا الميثود نيميرو 2 ولا تكلفي بها نتيا. صافي متفقين. يلا تكلفي. شنو قلنا نديرو؟ خاصنا اكس ناقص جوج اللي عندنا في الدينوميناتور خاصها تكون عندنا في خاصها تكون عندنا في البسط. هادشي اللي ندير. غادي نكتب اول حاجه بلي 3x موان 5 سور x موان 2 اللي هي شنو؟ اللي هي x موان 2. دابا شنو قالت الصديقه ديالكم؟ بلي هاد x موان 2 غادي نحاول نبينها الفوق. يعني غنحاول نبينها هنا. غادي نفاكتوريزي بالطروا ياك هادشي اللي قلتي ونبين اكس موان 2. هنا كتلاحظوا كانت غير الاكس ولكن هنا درت موان 2. بما انني زدت هاد موان 2 يعني شنو ندير؟ ندير بلس 2 بحال ما درت والو. ياك هادشي اللي كاين سلمى. وندير بلس 1 هي موان 5. شنو نزيد دابا؟ لا تعطينا هذه كامله غادي نعتبروها اللي هي ا وهذه هي بي اللي هي تولي اللي هي 3 فوا ا. شنو هي ا؟ اللي هي اكس موان 2. دونك 3 فاكتور دو اكس موان 2 زيد بلس 6 موان 5. الناس اللي ما فهموش هاد 6 منين جات راه هي 3 فوا 2 يعني 3 فوا 2 اللي هي 6 موان 5 لو تو سور اكس موان 2. برافو. لا تعطينا هذه كامله نعتبرها اللي هي الأ وهذه كامله اللي هي بي وهذه هي السي. تكون هي A sur C plus B sur C.
Donc 3 facteurs x moins 2 sur x moins 2 plus 6 moins 5 هي 1 sur x moins 2. لا تعطينا شحال هاد x moins 2 تمشي لنا مع x moins 2 لتحت تبقى هي 3 هي 3 plus 1 sur x moins 2. وهادشي اللي طالبين منا حنا وصلنا ليه. برافو عليك سلمى. يلا نشوفو واش كلشي فاهم لحد الان. يلا نشوف حنا في لا كونفرساسيون واش كلشي مفهوم. الناس اللي بغاو يخدموا حتى بلا ديفيزيون اكليديان كيقول لك واش تخدموا بلا ديفيزيون اكليديان بالامكان حتى لا ديفيزيون اكليديان راه حتى هي تخرجنا. شكون اللي قالتها؟ فاطمه الفيافي. متفقين مفهوم. برافو كلير. يلا ندوزو دابا لا تروازيام كيسيون. دابا لحد الان شنو عندنا؟ هاد لي كيسيون غير ساهلين مازال ما وصلناش لدي كيسيون صعاب. هاكا حيد لي هادشي. مزيان مزيان. عندنا في لا troisième question étudier les variations de la fonction g sur les deux intervalles moins l'infini 2 et sur l'intervalle 2 plus l'infini. خصني دابا نعرف لي فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون جي. غادي نشوف شي تلميذ او تلميذه اللي غادي يحاول على هاد السؤال. لا troisième question نسمعوا إلياس. السلام عليكم. وعليكم السلام إلياس، راك معايا ياك؟ معاك. الله كنديروا لهادي قال لك étudier les variations de la fonction g sur les deux intervalles moins l'infini 2 et sur l'intervalle 2 plus l'infini. وفي الكور قلت لكم عندنا دو ميثود ياك. نحسبوا دلتا وحنا نخدموا بدو ميثود. اييه شوف، من الافضل واقيلا نحسب دلتا، واللي بغى يخدم بالبيتا يخدم بالبيتا. انا شنو كتبان لك بيتا؟ دابا هاد البيتا اللي ايكال 1 بما اني لقيتها بوزيتيف شنو نقول؟ بلي لا فونكسيون اي ستريكتومون زيد décroissant sur les deux intervalles بما ان البيتا حيت قلت لكم دائما جي دو اكس ولا الاف دو اكس كتكتب على هذا الشكل، هي لامدا بلس بيتا سور اكس بلس الفا. يعني ملي كنكتبها على هذا الشكل يعني ان فوا ملي كنلقى البيتا راني لقيت لي فارياسيون. يعني شنو هي البيتا؟ اللي هي الان بيتا ايكال 1 سيبيريور ستريكتومون ا 0. يعني ملي كنلقى البيتا بوزيتيف شنو تنقول؟ بلي لا فونكسيون ستريكتومون décroissante تناقصيه على المجال موال لانفيني 2 sur l'intervalle 2 plus l'infini. قلنا هادي ميثود، قلنا هادي طريقه. بالنسبه للطريقه الثانيه نخدم بالدلتا. بالنسبه للدلتا شنو هي؟ شنو نكتب؟ نديرو ا بي سي دي. شنو هي لا ا وشنو هي بي وشنو هي سي وشنو هي دي؟ سي كوا ا؟ هي 3 بي 3 moins 5 برافو. سي 1 برافو. دي moins 2 برافو. موان 2 اللي شحال تعطينا؟ هي 3. برافو. اللي هي 3 فوا موان 2 اللي هي موان 6. موان 6 موان د الغولاسيون بعدا عاد 1 فوا موان 5 اللي تولي اللي هي بلس 5. شوف معايا اللي هي موان 6 بلس 5 اللي تعطينا موان 1. موان 1 سي انفيرور ا 0. يعني ملي كنلقى الدلتا نيجاتيف مباشره كنقول بلي دونك جي اي strictement décroissante sur les deux intervalles شنو هما؟ de moins l'infini jusqu'à 2 et de 2 jusqu'à plus l'infini. moins دي سي. اييه وهذا راه هو موان دي سور سي. صافي واش متفقين؟ واش مفهوم مراد ياك؟ مراد شوف شكون اللي كان كيهضر؟ الياس ماشي مراد، الياس. صافي مفهومه الياس؟
برافو عليك الياس، هادشي اللي طالبين منا في هاد لا كيسيون. ونشوف ونشوف واش فاهمين كلشي، واش فاهم. ما كتخدمش ما كتختارنيش استاذ. صافي المره الجايه غادي نختارك. استاذ ما فهمتش لا ميثود ديال بيتا. الناس اللي ما فهموش لا ميثود ديال بيتا، والميثود ديال بيتا راه ساهله لواحد الدرجه ما كتصورش. شوف معايا، هادي ميثود ياك. بالنسبه للميثود ديال بيتا شنو هي؟ نقول اون جي دو اكس، جي دو اكس ايغال، ولا نقول اون جي دو اكس سيكري سو لا فورم، سيكري sous la forme يعني تكتب على شكل sous la forme de la forme de alpha de lambda plus bêta sur x plus alpha. دابا عندنا جي دو اكس بلي مكتوبه على هذا الشكل هذا ياك. ندير افيك بيتا، هي افيك بيتا ايغال ا، ها هي البيتا، وخصك تاخذها بالاشاره ديالها بلس 1. دونك 1 ملي كنلقى البيتا بوزيتيف، يعني اون فوا تلقى البيتا كتساوي عدد موجب، غادي تقول مباشره دو او بيان دونك دو جي دو اكس اي ستريكتومون ديكرواسونت، يعني بنفس الجمله ديكرواسونت سور لي دوز انترفال. وفي حال لقيت البيتا نيجاتيف غادي نقول بلي جي دو اكس ستريكتومون كرواسونت. متفقين؟ ولكن فوقاش يمكن لي نخدم هاد الطريقه ديال البيتا، خصني تنكتبها على هاد الشكل هذا بالضروره، نكتبها على هاد الشكل. هادي يمكن لي نخدم بهاد لا ميثود. الا ما كتبتهاش على هاد الشكل ما يمكنليش نخدم هاد الميثود، ولكن هاد الميثود الاولى خدامه ديما. متفقين؟ واش مفهوم؟ الناس اللي سولونا استاذ نجاوب، استاذ ما فهمتش. بالنسبه كاين شي حاجات كيوصلوني هنا في لا كونفرساسيون غير لي انا اون بريفي، يعني نتوما ما تشوفوهمش. استاذ واش ما يمكنش نديرو ديك لا ميثود ديال تي؟ اللي بغى يدير لا ميثود ديال طو دو فارياسيون راه حتى هي خدامه، غير طول عليك الطريق. دابا الا مشيتي للدرس هادو عباره عن نتائج، يعني هادو دي ريزولطا اللي كنجاوبو بهم مباشره، يعني بلا ما تمشي دير تي من الاول تي دو اكس ايكغيك وتحسب، غادي تلقى نفس النتيجه. حنا باش كنسهلو عليك انت نقول لك خذ هاد النتائج هادو اللي درناهم في الكور وغادي تخدم بهم في التمرين. مزيان، مرحبا. يلا سالينا من هاد السؤال وندوزو مزيان هاد السؤال. Pour la quatrième question A, déterminer les points d'intersection de C de F avec les axes des repères. يعني هاد السؤال درناه مرة ما جوج. يلا ما تحشموناش هادو اللي نختاروهم. شكون اللي قال لك ما اختاريتينيش؟ وقيلا سلمى على ما كنظن. نشوف واش هز يديها سلمى. ياسين سلمى ما بنتيليش بان هاهي سلمى وقيلا كاينه سلمى بي او. سلمى بي او. هي مرحبا سلمى. نشوف معايا السؤال هذا. لا كاتريام كيسيون لا كاتريام كيسيون. اقرا لنا السؤال سلمى. Déterminer un point d'intersection CG, de la courbe CG avec les axes du repère. La première chose, avec l'axe des ordonnées, la deuxième chose avec l'axe des abscisses. مزيان. دابا شنو نطلبوا مني؟ يعني خصني نحدد لي زانترسيكسيون اونتر سي جي اي لاكس دي زابسيس. يعني خصني نلقى شنو هي الانترسيكسيون. هذه هي انترسيكسيون خصني نلقى التقاطع ما بين سي جي اي لاكس او اكس اللي هو لاكس دي زابسيس، وحنا عارفين الطريقه كيفاش. ومن بعد ملي نسالي من هذه غادي نمشي سي جي افيك لاكس دي زوردوني. شنو هو لاكس دي زوردوني؟ اللي هو الايكغيك. يلا سلمى شنو كندير في سي جي افيك لاكس دي زابسيس؟ شنو خصني ندير؟ جي دو اكس ايت ايغال زيرو. يعني خصني شنو نقولوا؟ il faut résoudre يعني خصني نحل. il faut résoudre l'équation suivante. شنو هي هاد ليكواسيون؟ هي f de g de x égale à 0. برافو. قول لي شنو ندير من بعد، شنو نكتب؟ غادي نديرو 3x moins 5 est égal 0. بعدا نكتب لهم 3x moins 5 sur x moins 2 égale à 0. الوغ بقات 10 دقائق ويتصل اللايف، غنولي نصيفط لكم ليها واحد اخر. بقات 10 دقائق ويتصل اللايف. يعني تدخلوا الواتساب ولا اللي كان في الفيسبوك يمشي للفيسبوك
وغادي نولي نصيفط له ليه واحد اخر. يلا كمل. الوغ يلا زيد سلمى. Alors, donc, x est égal. بلاتي شوف دابا ملي وضعت انا هادي 5 sur 3. بلاتي دابا انت زربتي عليهم. دابا كاين اللي ما يفهمش كيفاش دوزي ليها. متفق معاك، انا عرفت كي جاوبتي مباشره، ولكن مجموعه من التلاميذ ما غاديش يعرفوا كيفاش درنا ليها. يعني نقول لهم 3x موان 5 ايكال 0 ياك، وعاد ندير X دو x ايكال 5 sur 3 X. صافي. يعني ملي لقيت هاد الاكس يعني لقيت شنو هي البوان دانترسيكسيون. دونك لو بوان d'intersection entre CG et l'axe des abscisses اللي هو OX et نسميوها le point A de coordonnées 5 sur 3 est 0. 5 sur 3 5 sur 3 برافو عليك سلمى. حنا غادي نشوفو دابا l'intersection entre CG et l'axe des ordonnées. شنو غادي ندير؟ Donc, غادي نعوضو x بزيرو. يعني خصني نحسب. x غنعوضو برافو. il faut calculer g de 0. il faut calculer G de 0. g de 0. il faut calculer G de 0. يعني خصني نحسب G ديال 0. يعني ملي نطلب منك هادي شنو خصك دير نتايا؟ يعني اللي عندك الاف تحسب اف ديال 0، اللي عندك الجي تمشي تحسب الجي ديال 0. يلا كومبيان جي دو 0 اللي هي 3 فوا 0 سي 0 موان 5 sur 0 moins 2. C'est combien سلمى؟ 5 sur 2. برافو 5 sur 2. شنو نكتب في الأخير؟ Donc le point d'intersection entre CG et l'axe des ordonnées اللي هو OY et le point B de coordonnées 0 5 sur 2. برافو عليك 0 5 sur 2. وغادي نحطهم هنايا. en attendant غادي نحتاجوهم. A de coordonnées 5 tiers 0 et B 0 5 demi. هادشي اللي كاين. هي برافو عليك سلمى. شحال بقات لنا 7 دقائق. واش قدنا لا كورب ولا لا؟ المهم حنا غادي نحاولوا باش نجاوب. شنو قال لك؟ شنو عطاونا في لا كيسيون بي؟ تراسي لا كورب سي جي. المهم انا نقاد هنايا الروبير ديالي ونشوف الوقت واش يقدنا ولا لا. ها هو الروبير. غادي نحاول ندير انا بعض التربيعات هكا. نختار شي واحد. شكون اللي بغا نختارو باش يصيب هاد السي جي؟ شكون بغا شي واحد يصيبو يقولها ليا في الكونفرساسيون يقول لي انا. يلا باش نمشي نختارو. نمشي نقلب في لا كونفرساسيون. كاين مراد وقيلا ديجا دوا. كاين استاذ قبل علاش ما تخدمش. ها الياس اسماء. بالنسبه لإلياس هضر. شكون نشوفو؟ تنسيم الياس ياسين. صافي نشوفو مع ياسين. ملي تبقاو تكتبوا شي ميساج ما تكتبوش في البريفي الله يحفظكم. يعني كتبوه يعني باش يشوفوا حتى الاصدقاء ديالكم شنو كتكتبوا، حيت كاين اللي كيصيفط ليا في البريفي. ملي كنقرا لي ميساج في البريفي. نشوفوا مع ياسين. هنا قلنا لاكس او اكس. يلا نشوفوا هاد السؤال. ياسين كتسمعني؟ وي كتسمعني؟ كتسمعني؟ كنسمعك. نعم مزيان خليك معايا. صافي استاذ. بدا اول حاجه شنو كنديروا ياسين؟ يعني قبل ما نبدا التخصص شنو كندير؟ كنرسم واحد المستقبل. خصني ندير لي المستقبل موازي لاوجي. لا خصني اول حاجه ندير لي. لا لي زاسامبتوت. هذا راه قلتها في الكور. خصني ندير لي زاسامبتوت. لي زاسامبتوت. لي زاسامبتوت. شنو هما لي زاسامبتوت ديالنا؟ عندنا جوج، كاين الاكس وكاين الايكغيك. خصني نكون حافظهم.
نعم أستاذ. يلا بالنسبة للإكس شنو هو؟ الإكس هو موان دي سور سي، والإيكغيك هو أ سور سي. بالنسبة لموان دي سور سي كنا حسبناها ديجا ولقيناه جوج. عندنا سي اللي هي موان دو، أ بي سي دي، دي اللي هي موان دو، وعندنا سي اللي هي أن. واش متفقين؟ نعم. مزيان، يعني الا حسبت موان دي سور سي تعطينا شحال؟ اللي هي دو. بالنسبة دابا للإيكغيك عندنا أ سور سي، كومبيان أ سور سي اللي هي 3 سور أن اللي هي 3. شوفوا واش كلشي فهم هادي، بعدا كتبوا لي في الكونفرساسيون واش كلشي فهم. وراه بقات لينا 3 دقائق ونقطعوا اللايف ونصيفط لكم لين واحد اخر. برافو، اكس ايكال 2، برافو. لا كاين اللي ما فهمش. وي وي وي، الناس اللي ما فهموش يكتبوا لي في الكونفرساسيون ما فهمتش. واضح، يعني كاين واحد تقريبا هو اللي قال لي ما فهمتش. غادي نولي نعاود له هادي. وي واضح. ياسين فهمتي بعدا انت هادشي اللي درت؟ ها هو كاين اللي قال لي ما فهمتش. عبد الجليل شوية أستاذ. هي كاع امتي قالت لك خطأ. بالنسبة لإكس اللي هو موان دي سور سي، شوف معايا قلنا دائما دي جي. شنو لقينا؟ دي جي، دي جي اللي هي ار موان دو. يعني هاد دو شنو هي؟ هاد دو قلت لكم دائما هي موان دي سور سي. يعني راه ديجا لقيت شنو هي موان دي سور سي بلا ما نجي نعاودها بالحساب. يعني هذاك لو نومبر اللي كنحيدو انا من الار، يعني اللي زولتو من الار، هذاك هو موان دي سور سي، يعني بلا ما تعاود بالحساب. وبالنسبه للايكغيك قلنا كناخذوا هذا العدد، قلنا كناخذوا هذا العدد اللي حدا الاكس الفوق، وكناخذوا العدد اللي حدا الاكس لتحت. وشنو كنديروا؟ 3 على 1. شحال هي 3 على 1؟ اللي هي 3. صافي متفقين ياسين؟ راه وليت عاود شرحت. نعم أستاذ. موا الفا بيتا. قلنا اول حاجه قبل ما كندرس، بقات لنا دقيقه و20 ثانيه. قلنا قبل ما كندرس عندنا اول حاجه كندير لي زاسامبطود. هنا كنكتب اكس وهنا كنكتب الايكغيك. يلا شنو هو الاكس؟ هو داك العدد اللي حيدناه من الدومين ديفينيسيون. في حط العقل دي جي شنو لقيناها؟ اللي هي ار، اللي هي ار موان دو. يعني هاد دو راه هي اللي كنكتبها هنايا. صافي متفقين؟ هادي خصها تكون باينه. وعندنا بالنسبه للايكغيك شنو هي؟ يعني كناخذ هاد العدد اللي حدا الاكس اللي هو 3، والعدد اللي حدا الاكس هنايا اللي هو 1. شحال تكون؟ هي 3 على 1 اللي هي 3. عبد الجليل ما تقوليش ما فهمتيش دابا. عبد الجليل مفهوم؟ مزيان، هو منكم قال لك فهم. شوف دابا نعطيكم اليان واحد اخر، وهو قال لك فهم مزيان. غادي نعطيكم لين واحد اخر، بقات دقيقه. خليك معايا شكون اللي كنت نهضر معاه دابا باش ما ننساش. كنهضر مع ياسين. صافي ياسين نقطع اللايف ونولي ليك. صافي يلا نكملوا. قلنا دابا خصنا نديروا لي زاسامبطود. قلنا عندنا لا بروميير اللي هو اكس ايكال 2. يعني فين كاينه اكس ايكال 2 اللي هو هذا، يعني ندير اون دروات كي باس بار لو بوين اكس ايكال 2. غادي نديرو بهاد اللون، نديرو بهاد اللون هكا. يلا بهاد الطريقه. دابا بالنسبه للاكس وبالنسبه للايكغيك اللي هي ايكغيك ايكال 3، يعني ندير اون دروات كي باس بار لو بوين ايكغيك ايكال 3. ها هما لي زاسامبطود، يعني فاش كنحتاجوهم. يعني باش تخدموا نتوما عارفين شنو كاين. ما ننساش بان لا فونكسيون اي ستريكتومون ديكروسونت. غادي ندير لكم طابلو دو فارياسيون هنايا، يعني باش تعلموا دائما قبل ما نطراسي انا سي دو اف ولا سي دو جي خصني نحط قدامي، خصني نحط ضرورة قدامي هنايا طابلو دو فارياسيون. شنو هو الطابلو دو فارياسيون؟ عندنا بحال هكا غادي يكون هنا الاكس وهنا جي دو اكس دو موان لانفيني جوسكا بلوس لانفيني. قلنا بلي من موان لانفيني جوسكا بلوس لانفيني سوف دو كا. ولقينا لا فونكسيون ستريكتومون ديكروسونت سور لي دوز انترفال. هادشي اللي كاين، هادشي اللي لقينا. دابا خصنا نعرف، يعني ملي لقيت لا فونكسيون ستريكتومون ديكروسونت، يعني الا رسمت هنايا ورسمت هنايا راه لا فونكسيون كتكون كروسونت، يعني كتكون بهذا الشكل. وهنا كتلاحظوا بلي لا فونكسيون راه طالعه هنايا وطالعه هنا، يعني ما خصنيش نرسم هنا وهنا. ولكن الا رسمت هنا شنو كتبان لك؟ بلي لا فونكسيون اي
ستريكتومون ديكرواسون. يعني باش تكون عارف في الاول فين غادا ترسم، واش هنا وهنا ولا خصنا نرسمو هنا وهنا. يعني خصك دائما تختار هنايا دو كاز، يعني جوج ديال يعني جوج الخانات، يا اما هنا وهنا ولا ترسم هنا وهنا. بما ان لا فونكسيون اي ديكرواسونت يعني خصني نرسم هنا في هاد الخانه وخصني نرسم في هاد الخانه، باش تكونوا عارفين الخدمه كي دايره. قلنا اول حاجه قبل ما نبدا الرسم خصني نكون عارف فين خصني نرسم. واش خصني نرسم في هاد الكاز اللي نسميها لكم 1 وديال الكاز 2 وديال الكاز نسميوها 3 ولا نسميها ديال 4 وديال 3. 1 2 3 4. عندنا دائما في الرسم اللي كنكون كنرسم انا عندي اون فونكسيون اللي كتكتب على هاد الشكل اللي هي ax بلس b سور cx بلس d. دائما يا اما كنرسم في ال1 وال4 يا اما في ال1 وال4 ولا كنرسم في الجوج والثلاثه. هنا ملي كتكون لا فونكسيون اي ديكرواسونت يعني تناقصيه، يعني ضروري خصني نرسم في ال1 وال4 لان في ال1 وال4 لا تكون لا فونكسيون بحال هكا هابطه لتحت هكا. ولكن في الدو 3 لا فونكسيون اي كرواسونت يعني طالعه للفوق. عليها بالضروره دابا انا عارف فين غادي نرسم في ال1 وال4، ميمكنليش نرسم في الدو 3. هادشي باش تفهموا نتوما كيفاش نرسموا السي دو جي ليس الا. يلا غادي نزيد نحيدو هاد الكات و 3. وخصني ما ننساش باننا لقينا دو بوين دانترسيكسيون. عندنا البوين الاولى اللي هي 5 تيغ 0 5 اللي هي 5 على 3. شحال هي 5 على 3 تقريبا هي اللي هي 1.7 جو بونس 5 sur 3 اللي هي 1.66 تقريبا اللي هي 1.7. هي 1.7 فين كاينه هنا تقريبا، يعني ولا بد السائف يدوز من هنا. غادي نختارو شي لون واحد اخر ولا السي جي. السي جي غادي يدوز من تما، نختارو باغ اكزومبل هذا السي جي، عرفتو بانه يدوز من هنا صافي. عندنا شي بوين واحده اخرى اللي هي 0.5 دومي، وبالنسبه ل 5 دومي شحال هي اللي هي 2.5. يعني الزيرو شنو هي ليماج ديالها اللي هي 2.5، يعني بالضروره غادي يدوز من هنا صافي. يعني بالضروره يدوز من هذا البوين وكذلك يدوز من هذا البوين. في حالة العقلتو كنت نقول لكم دائما خدو مثلا دي بوين. عندنا الا كانت هادي الاوميغا اللي عندها دو كوردوني 3، يعني دائما تنقول لكم خدو دي بوين ا دروات. دابا نقول لكم خدو دي بوين ا غوش. ما بغيتي تاخد يا اما ا دروات ولا تاخد ا غوش. دابا نختار انا ا غوش. علاش؟ لان ديجا عندي واحد الجوج، يعني بلا ما غادي نرسم 5 ولا 6 كيف رسمي 3 لانهم ديجا عندي جوج. ولكن الا جيت ا دروات خصني نرسم 5 ولا 6 باش عادي يتضح لي الرسم كيفاش يكون. اما الا مشيت ا غوش يكفي نزيد غير 3 ولا كاع جوج، يعني هما اللي نزيدهم. غادي ناخذ طابلو دو فالور غادي يكون بهذا الشكل. غادي ناخذ الاكس، ناخذ الاكس وناخذ ليماج اللي تكون هي جي دو اكس. شنو ناخذ موان 1، يعني ناخذ هاد البوين هادي وهاد البوين ماشي موان 1. شنو هاد البوين اللي هي 1 ياك. غادي ناخذ هاد البوين شوفوا شنو هي ليماج ديالها، وناخذ كذلك ونشوفوا موان 1 ياك. نشوفوا موان 1 وناخذ موان 2 صافي. نكتفيو بهادو موان 1 وموان 2. قلنا نشوفوا هاد البوين هادي شنو هي هاد البوين اللي هي 1، وناخذ هاد البوين اللي هي موان 1 وناخذ هاد البوين اللي هي موان 2. واش مفهوم هادشي حتى لدابا؟ شوفوا مراد. أستاذ وي غنديرو 3 في 1 ناقص 5 على 3. برافو خليك معايا. 3 في 1 ناقص 2 هي اللي هي 3 في 1 موان 5 sur 1 moins 2 اللي هي 3 في 1 اللي هي 2 moins 5 sur 1 moins 2 اللي هي moins 1. c'est combien 2 moins 5 combien 2 moins 5 مراد مشى 2 moins 5 اللي هي moins 3 moins 3 sur moins 3 sur moins 1 combien moins 3 sur moins 1 اللي هي 3 صافي. ما غلطناش يطلع نعم. كاين هنا غلط. هنا عندنا لا 3 فوا 1 سي 3. كاين غلط 3 فوا 1 سي 3. 3 فوا 1 سي 3 موان 5 سور موان 1 لا تعطينا هي موان 2 سور موان 1 اللي هي 2. هادشي اللي كاين 2. شوف واش كاين شي اسئله الاصدقاء. برافو مزيان اللي هي 2. دابا نشوفو موان 1 جي دو موان 1 مراد
يلا جي دو موان زان تكون هي مراد. moins 3 fois moins 5 moins 5 sur سور 1 fois moins 1 moins 2. لا شنو تكون سور موان زان موان دو موان زان موان دو لان اكس غونبلاسيها باغ موان زان. لا تعطينا شحال هي 3 فوا موان زان اللي هي موان 3 موان 5 Et moins 3 سور موان 3 sur moins 3. اللي تعطينا موان 8 موان Moins 8. 7 sur moins 3, il y a 7 sur 3. لا شوف موان 3 موان 5 موان 8 Oui, moins 8. لا تعطينا 8 سور 3 صافي يا مراد مزيان هي 8 سور 3 زيد شنو بقات لينا جي دو موان 2 جي دو موان 2 كومبيان جي Ça, moins 2 fois 3, moins 5. اللي تعطينا سور مباشرة موان 2 اللي هي موان 6 موان 6 موان 5 سور موان 2 اللي هي موان 4 ياك مراد موان 6 موان 5 نعم، ماشي. موان 11 سور موان 4 اللي هي 11 Moins سور 4. واش ما كاين حتى شي غلط نسمعكم في لي 1 sur كونفرساسيون؟ 4. برافو نشوفوا واش كاين استاذ لا، لا، علاش لا، خدينا 1 موان 2 واش راه شرحتها في الاول قلت لكم علاش خدينا 1 موان 1 موان 2 الناس اللي بغاو ياخذوا موان 3 موان 4 موان 5 ياخذوا مع راسهم يعني ما كاينش مشكل هادشي واش واضح واش مفهوم بالنسبه للتلاميذ الاخرين. قلنا ليماج شنو قلنا ليماج دو 1 شحال هي ليماج دو 1 اللي هي 2 ها هي ها ال1 ليماج ديالها هي 2 ليماج دو موان 1 اللي هي اللي هي 8 sur 3 ودنا 8 sur 3 اللي هي 2,6 موان 1 شحال هي ليماج ديالها هي اللي هي 2,6 تقريبا هنا ها فين كاينه موان 2 شحال تعطينا اللي هي 11 sur 4 11 sur 4 هي 2,75 تقريبا هنا صافي متفقين. وفي الاخير ندير لا ليزون اونتر سي بوين بحال هكا نتوما نحاولوا ترسموا داكشي مقاد مزيان هكذا يعني بالامكان لا طولت غادي يكون بهذا الشكل هذا. وهاد لا كورب هادي شنو كنسميها مراد ياك مراد مراد شنو كنسمي هاد لا كورب هادي مراد ما بقاش معنا مراد سي جي est une hyperbole sujet est une hyperbole صافي متفقين برافو hyperbole مزيان سي جي c'est une hyperbole. دابا شنو رسمت انا من موال لانفيني حتى ل 2 وشنو كنلاحظوا بان لا فونكسيون est strictement décroissante هي كتلاحظوها strictement décroissante. دابا باش نرسم انا من 2 حتى لبلوس لانفيني شنو خصني ندير غادي نسمع شي واحد شنو خصنا نديرو يلا نختاروا شي واحد نشوفوا نسمعوا اوما شنو ندير اوما La symétrie par rapport. par rapport au point Non. par rapport au point اوميغا ياك يعني غادي نشوف جميع النقط هنايا يعني هادو كلهم اللي لقيتهم غادي نشوف لا سيميتري بارابور او بوين بارابور او بوين اوميغا يعني هي خصني نشوف شنو هي المماثله ديال هاد النقطه بالنسبه لهاد النقطه يعني تقريبا غادي تكون هنا هاد. ياك بالنسبه لهاد النقطه ليماج ديالها تقريبا نقولوا بحال هكا يعني في الاخير غادي تلقاوه بهذا الشكل هكا يعني نتوما تاخذوا نتوما المسطره ولا البيكار وغادي تشوفوا شحال المسافه من هنا لهنا الا ديروها من هنا لهنا وعندكم المسافه اللي تكون من هنا لهنا تشوفوها من هنا لهنا هذه كذلك يعني تاخذوا يعني هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا وهي لا ديستونس اللي تكون من هنا حتى لهنا وهادشي كامل يكون في نفس المستقيم وفي التالي دير لا ليزون وهذا هو السي دو جي. نتمنى يكون واضح هادشي نوريكم كيفاش غادي يكون خليكم معايا غادي نوريكم في واحد لابليكاسيون شوف انا غنبينها لكم في الصوره انا غادي نبينها لكم غادي نبارطاجيها معكم جيوجبرا بالكم هاد الصوره هذه غادي ندير لا فونكسيون ديالنا شوفوا كي غادي تبان بالنسبه لا فونكسيون شنو هي جي دو اكس جو بونس جي دو اكس يلا جي دو اكس شنو كانت اوما اللي هي 3 اكس ولا شنو كانت شي واحد يفتيها ليا نرجع شحال كانت اللي هي 3 اكس موان 5 هي 3 اكس موان 5 سور
sur x moins 2 sur x moins 2. هاي باش تشوفوا كيفاش تجي لا كورب، يعني هكا تكون لا كورب، هكا غادي تكون لا كورب ديالنا. حنا تقريبا لاحظتوا حنا رسمنا حنا في جوج جوايه. هنا اللي درت اكس ايكال شنو كانت عندنا اكس ايكال 2، يعني غادي مستقيم يكون هكا، وكذلك درنا ايكغيك ايكال 3 غادي يكون بحال هكا. صافي متفقين هكا رسمنا حنايا. هذا نديروه بشي لون اخر. كذلك باش يبان لكم مزيان. يعني هادو على كورب تقريبا بحال هذا، يعني غير هذا رسمنا هذا صغير شويه، يعني تقريبا غير في هذا يعني تقريبا في هذا الانترفال، يعني في رسمنا بهذا الشكل كيبان. حيت لا كبرتي راه تيكون بحال هكا. باش تكونوا عارفين شنو هو نتوما، يعني باش تكونوا عارفين شنو هو لي بيربول، يعني لي بيربول تيكون بهذا الشكل هذا. صافي متفقين؟ واش واضح؟ واش هادشي واش واضح لكم ولا لا؟ تسنى نشوف واش الاصدقاء واضح لهم الشكل ولا لا. كتب لكم هاد لابليكاسيون اللي عاد فتحتها ياك؟ صافي مزيان، صافي كتبان. غادي نرجعو شنو قلنا، فين كنا بقينا. tracer la courbe. D'abord déterminer graphiquement les solutions de l'équation 3 moins m fois x plus 2m moins 5. شكون اللي قام بهذا السؤال؟ نشوف معاه شكون. الحمد لله. شكون اللي قام بهذا السؤال؟ نشوفوا شكون اللي قام. نكتب لكم شو قال دابا الصوره. لا حيت اصلا ما بارطاجيتش معكم. غادي اسمحوا لي رجعوا لهادي. صافي دابا تبان لكم الصوره. شكون مون كونت؟ نشوفوا مون كونت. كاين شكون واحد اخر؟ كاين مون كونت، كاينه امتي. تنتيا امتي شكون امتي اللي باغا تهضر؟ نشوف. لا ماشي نتيا، هادي كاين مون كونت بغا يهضر، هو اللي جاوب على هاد السؤال. سمح لنا امتي، غادي نشوفوا مون كونت. يلا مون كونت، يلا مون كونت معايا. يلا خليك معايا مزيان، خليك معايا. خليك ناقص ام غادي نشروه تولي 3 اكس ناقص ام اكس زائد 2 ام ناقص 5 تساوي 0. صافي مزيان. يلا خليك معايا مون كونت. وغادي عاوتاني نعملو بام، واخا هادشي اللي وغنديو هادوك الاطراف كاملين للجنب الاخر بقينا ام، وتولينا هاديك ناقص غنختزل بالناقص تولينا ام تساوي جي دو اكس. برافو. وغنديرو واحد المستقيم نشوفو من سي ام صغر من صفر يكون عندنا ان سير سوليسيون. برافو عليك، يعني كاينه شي حاجه في راسك. برافو عليك. برافو. عندنا با سوليسيون اللي كانت ام اكبر. اييه برافو عليك. عمر ياك قلتي سميتك عمر؟ عمر. مزيان عمر، برافو عليك. نشوفوا شي واحد اخر يدخل. نشوفوا مع زكريا. نعم. يلا زكريا، فهمتي شنو قال الصديق ديالك ولا ما فهمتيش؟ واش سمعتي شنو قال؟ لا مشكل. تقول سمعتي الصديق ديالك شنو قال؟ اقول سمعت. هي شنو بالك في داكشي اللي قال؟ مزيان ولا لا؟ شو هذاك ولا لا؟ ما اجي نشوفو معاه. اجي حنا ما عرفناش. تسنى خليك معايا. جي دو اكس combien il y a 3x moins 5 sur x moins 2. الحمد لله. واش نعطيو في لا كيسيون؟ نشوف لا كيسيون اللي هي résoudre graphiquement l'équation suivante. Je viens de l'équation, il y a 3 moins m fois x plus 2m moins 5 égale à 0. ياك هادشي اللي كاين زكريا؟ ياك هادشي اللي كاين. عمر باقي معايا؟ صافي مزيان. زكريا وعمر بجوجهم معايا. قلنا اول حاجه شنو نديرو؟
يلا شنو نديرو زكريا؟ شنو قال الصديق ديالك؟ قال لك خصنا ننشروه، لان لحد الان نشرو نعملو بايه؟ اييه قال لك كنشرو وعاد نشوفو شنو ندير. يلا غادي نقشي شويه من الصوت. برافو، قلنا غادي ننشرو. يعني شنو تعطينا زكريا؟ قول لي. 3 اكس 3 زيكس. برافو. موان اكس ام اكس موان ام اكس بلس 2 ام موان. برافو. 5 كيكرا زيرو. شنو ندير ثاني؟ غادي نفاكتوريزي باش اي شوف نفاكتوريزي بالام ياك. اكس يعني خصني نفاكتوريزي بالام. هاي الاكس كنت نفاكتوريزي بها، يعني نشرت باش نولي نفاكتوريزي بالام. غادي نعمل بالام، يعني ملي نعمل بالام شنو تبقى؟ فهذا تبقى 2 وهنا تبقى لنا موان اكس ياك. وهاد موان 5 الا مشات ليه شنو تولي؟ اللي هي 5. شنو تبقى هنايا؟ وبالنسبه ل 3 زيكس الا مشات ليه تولي موان 3 زيكس ياك. دونك ام ايكال غتبقى لنا هي 5 موان 3 زيكس سور 2 موان اكس. كتبان لي كاين شي شبه ما بين هادي وهادي. يكفي لا درت هنا الفاكتوريزاسيون بالموان، يعني لا عملت بالناقص شنو تبقى؟ اللي هي 3 زيكس موان 5. وهنا لا عملت بالناقص شنو تبقى؟ هي اكس موان 2. وتمشي الموان مع الموان وتبقى لنا ام اللي هي شحال؟ موان جي 2 اللي هي جي دو اكس، يعني جي الام 2 اكس. يعني ام هي جي دو اكس. واش كلشي مفهوم؟ واش فهمتوا هادي ولا لا؟ انا غير نشرت وعملت بالام، نشوف واش نعملو بالام. يا اما تعمل بالام ولا تعمل بموان ام، جبيهم كيف كيف. هي في الاخير تعطينا جي دو اكس ايكالا ام. وملي غادي نلقى جي دو اكس ايكالا ام غادي نتفكروا واحد السؤال عطيتو لكم ديجا كنا خدمنا في شي تمرين اخر. قلنا باللي سي دو جي راه غادي يكون يعني بهاد الشكيله. لاحظ معايا غادي يكون بهاد الشكيله هكذا. يعني راه مازال طويل، انا شنو درت؟ اكتفيت حد لهنا، يعني مازال غادي يكون طويل حتى لهنا. وكذلك سي دو جي راه مازال غادي يكون طويل باش تكونوا فاهمين كيفاش. هكذا صافي متفقين. قلنا اول حاجه غادي ناخذ اون دروات. يعني في الاخير شنو لقينا؟ يعني ملي حسبت دابا معكم لقينا باللي جي دو اكس ايكالا ام. دابا جي دو اكس ايكالا ام. بالنسبه لهاد الام كل مره نبقى نفاريي فيه. غادي ناخذ ان دروات، غادي ناخذ ان دروات. ناخذها بهاد اللون مثلا، غادي ناخذوها بهاد اللون هذا هكا. هي ان دروات هكا ديال الدروات ديالنا. وشنو خصنا دابا نلاحظوا؟ لاحظ معايا صافي. بالنسبه لعمر باقي معايا ياك؟ عمر ما بقاش معايا. يلا دابا نكملوا. الصوت مسموع. نشوف كلشي هو هذاك. عندي اقتراح. شنو هو اقتراح صفاء؟ يلا شنو هو اقتراح؟ شنو هو اقتراح؟ نقولوا إلا كانت ام صغر من جوج غتكون نيجاتيف، إلا كانت كبر من جوج غتكون بوزيتيف. ما سمعتش كيفاش. لا كانت تكبر من جوج تكون بوزيتيف. شكون ديالها تكون بوزيتيف؟ شكون ديالها تكون نيجاتيف؟ إلا كانت مثلا ام جوج. شوف باش نتفقوا، اول حاجه غادي نبقى نفاريي انا في هاد الدروات هادي. ولاحظوا معايا شحال تكون عندي سوليسيون. في حاله لا لعبت انا في هاد الدروات لا كانت هنايا، خصك تكون عارف بان شوف بان هاد السي دو جي راه مازال هابط لتحت باش نتفقوا. راه مازال غادي هنايا، راه مازال طالع. في حالة لا كانت لا دروات عندي انا دو موان لانفيني، يعني الا شتي معايا عندنا هاد لا دروات شوف هي جايه من موان لانفيني تالياش تا لين تالين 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 تا 3. يعني في حالة لاحظتي تا 3 كتكون ديما عندي اون سول سوليسيون. يعني دائما من هنا حتى لهنا تيكون عندي حل واحد. يعني شحال العدد ديال التقاطعات ديال هذا المستقيم اللي سميتو ام. هذا المستقيم هذا هو اللي سميتو ام، هذا هو ايكغيك ايكالا ام. دابا كنشوف شحال عندي ديال التقاطعات مع هذا المستقيم اللي رسمته انا ومع لا كورب سي جي. لاحظ معايا بالنسبه لا كورب سي جي هو كيبان لكم. كنشوف شحال ديال التقاطعات. يعني لحد الان كاينين تقاطع واحد تقاطع واحد تقاطع واحد تقاطع واحد. ولكن ملي كنوصل للطروه صفاء تقاطع دونك لا بني دي سوليسيون. لا، ملي كنوصل للطروه ما كاين حتى شي تقاطع.
غادي نبداو ب ام ايكال 3 حرا باش نحيدو علينا. يعني الا كانت هاد لا دروات يعني كدوز من 3، يعني الا كانت ام ايكال 3 جي دو اكس ايكال ام، يعني هاد ليكواسيون نا با دو سوليسيون، نا با دو سوليسيون، نا با دو سوليسيون. ولا نكتب لونسومبل دي سوليسيون لونسومبل فيد. واش متفقين؟ هادي ملي كتكون ام ايكال 3. ولكن الا كانت الام في حالة الا كانت الام عندي في حالة الا كانت الام سيبيريور ا 3 و ام انفيريور ا 3 نقول اون ا اون سول سوليسيون. عندنا حل واحد، اون سول سوليسيون. هادشي اللي كاين، يعني هذا هو الجواب اللي غادي نكتب. لاحظ معايا ملي كيكون هاد لا دروات هذا، يعني في حالة الا كان عندنا في حالة الا كان صغر من 3 قطعا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، دائما كتلاحظ التقاطع ديالو مع السي دو جي هو عباره عن نقطه واحده. في حالة الا خديت هذا المستقيم صغر من 3، في حالة الا كان المستقيم صغر من 3 كتبان لكم واقيلا دابا ياك صفاء؟ دابا قلت لكم الا كان عندنا المستقيم صغر من 3 قطعا هنايا، فان التقاطع ديال المستقيم مع السي دو جي شحال كتلاحظوا من نقطه اللي هي نقطه واحده. يعني كتبت انا ملي كتكون عندنا ام، شوف ملي كتكون الام سيبيرور ا 3، يعني الا كانت كبر من 3 يعني في هاد الجهه الفوق ولا في هاد الجهه لتحت، يا اما كبر من 3 قطعا ولا صغر من 3 قطعا، شحال كتكون عندي من سوليسيون؟ عندنا اون سول سوليسيون، حل واحد. ولكن ملي كتكون عندنا هاد لا دروات هادي فوق 3 ملي كيكون عندي حتى تقاطع، شنو كنقول؟ با دو سوليسيون. واش مفهومه صفاء؟ صفاء مفهومه؟ نسمعهم مفهوم؟ لا استاذ مازال ما فهمتش. ولا شنو ما فهمتيش يا شنو ما فهمتيش باش نشرح لك بالتحديد؟ يلا قول لي شنو ما فهمتيش. مازال ما فهمتش كاع بدنا تجاوب. شنو غنديرو باش نجاوبو على السؤال بحال هذا. نشوف بعدا الشيء اول حاجه شنو كنت درت انا ملي درنا النشر ودرنا التعمير، بعدا الشيء ولا ماشي؟ اش ملي عملنا بالان لقينا بلي شنو لقينا؟ جي دو اكس ايكال ام. لقيت بلي جي دو اكس ايكال ام، يعني كناخذ المسطره ديالي انا وكنرسم اون دغوات كي باغالي الاكس دي زابسيس، كناخذ واحد المستقيم موازي لمحور الافاصيل ياك صافي متفقين. وكنبقى نفاريي فيه، كنبقى يعني مره كنطلع للفوق مره كنهبط لتحت، يعني كنبقى نفاريي. خلي بعدا نقص الصوت. قلت لكم كناخذ هاد لا دروات هادي وكل مره كنبقى نفاريي فيها، يعني كنبقى نغير، كندير التغيير من مره كنطلع للفوق مره كنهبط لتحت. وكنلاحظ وانا كنلاحظ ملي كتكون الام، يعني ملي كتكون هاد لا دغوات، ملي نقول لك ام عارفه هي لا دغوات، يعني ملي كتكون الام عندي صغر من 3 قطعا، فان التقاطع ديال هاد لا دغوات مع السي دو جي كتكون عباره عن نقطه واحده. لاحظ معايا هاو، يعني كتكون عباره عن نقطه واحده. ملي كتكون الام يعني ملي كيكون لا دغوات صغر من 3 وملي تكون لا دغوات كبر من 3 دائما تيكون التقاطع عباره عن نقطه واحده. شنو هادي مفهومه هادي ياك؟ مفهومه. ولكن ملي كتكون الام فوق 3 بالتحديد هنا مثلا، فانه لا وجود لاي تقاطع، ما كاينش كاع التقاطع، ما كيقيسوش، ما تيقيس هو كاع السي دو جي. راه شرحت لكم في لاكورب الاخرى متفقين؟ وملي كتكون الام، يعني ملي كتكون الام كبر قطعا من 3 ولا صغر قطعا من 3 هنايا بحال هكا، ملي كتكون كتكون عندها اون سول سوليسيون. واش متفقين دابا؟ مفهومه؟ يلا بقات لينا دقيقه وحده. شنو نقول لكم؟ واش نكملوا هذا الشيء اليوم ولا نخليوه حتى من بعد؟ يلا جاوبوني في لي كونفرساسيون دغيا. بقات دقيقه، واش نكملوا اليوم ولا نخليوه حتى من بعد؟ بقات لنا لا 5e كيسيون، واش نكملوها دابا؟ صافي نكملوها دغيا. يلا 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 يلا. 5e كيسيون، la 5e question, on dira la fonction h de x égale 3 la valeur absolue de x moins 5 sur la valeur absolue de x moins 2. dh شنو ندير؟ dh غادي نديرو x appartenant à df domaine définition. La x appartient à R et x appartenant à R
et la valeur absolue de x moins 2 différent de 0. Différent de 0, je vais dire d'abord. غادي نديرو عاوتاني سي seulement si x appartenant à R Hein? et la valeur absolue de x différente de 2. واش من الافضل ما نخدموش كوم ايكواسيون غادي نوضع وغادي نقول اون بوز باش نلقى لي سوليسيون وهذوك لي سوليسيون ملي نزولهم ندير اون بوز باش تخدمها كوم ايكواسيون موان 2 ايكال 0 يعني نوضع لا فالور ابسولو دو اكس ايكال 2 وهذوك Donc la valeur absolue de x égale à 2. هي Si et seulement si x égale à 2 ou x égale à moins 2. برافو دابا C'est la مزيان valeur absolue. برافو دونك دي دو اش ايكال Donc dh égale à 2, non, moins, شويه moins l'infini 2, moins l'infini, موان لانفيني moins l'infini moins 2, هي لو بغينا نكتبوها قبل يعني شنو كنا كنديرو لونسومبل ار موان 2 moins 2, moins 2 et 2. وعاد نكتبوها بلي زانترفال باش نوضحوا الاصدقاء ديالكم دو موان لانفيني زيد اسلمه Moins l'infini moins 2, هيا زيد union, ها 2 plus l'infini. لا نسيتي شي حاجه موان 2 جوسكا Ah là, moins 2, 2, هي زيد union 2 plus l'infini. برافو 2 بلس Union 2 plus l'infini. بالنسبه للتلاميذ اللي ما فهموش كيفاش درنا هاد لانترفال يعني كدير اون دروات هكا دو موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني وغادي نختاروا دي بوين شنو هما لي بوين اللي اختارينا هما موان 2 و 2 هادو خصنا نزولوهم غادي ناخد لونسومبل ار كامله يعني دو موان لانفيني جوسكا موان 2 ها هي الاولى ومن موان 2 جوسكا 2 هي الثانيه و دو 2 جوسكا بلس لانفيني هي الثالثه صافي متفقين اسلام مفهوم هادشي ياك واضح برافو عليك Oui, هذيك. مزيان ندوزو la parité. باغا دوزي لا باريتي يلا لا باريتي قولي لنا لا باريتي بي La يلا parité a deux conditions. لا بروميير كونديسيون ها هي La première, ها x appartenant à R et moins x Ah, R, appartenant R. à R. ماشي ار ما كناش نديرو ار دي اش D'accord, dh. لا شوف دي اش راه ماشي ار دي اش راه ار موان 2 حيت كاين شي Non, les intervalles symétriques. شوف فوقاش كندير ار فوقاش نقول اكس ابارتي لونسومبل ار ملي كتكون دي اش ايكال ار كتكون عندنا polynôme. هي ملي كتكون بولينوم ولا كتكون عندنا دي اش كتساوي ار ماشي لي بولينوم هما اللي كيعطيونا ار كاين حوايج واحد اخرين هما كيعطيونا ار قلنا ملي كتكون دي اش ايكال ار هي اللي كنوضع اكس ابارتي لونسومبل ار هنايا دي اش ماشي ار هي ار موان 2 يا اما نكتب اكس ار موان 2 بحال هكا ولا نفضل انا شنو غادي ندير باش ما نكثرش عليا الكتابه ندير اكس ابارتيان ا دي اش اي موان اكس ابارتيان ا دي اش وهاد لا كونديسيون سي فيريفيي واش كاينه ولا لا Oui. كار اسلمى كنساينك تكملي كار Ils sont symétriques par rapport à 0. هيا برافو عليك يلا بالنسبه لا دوزيام كونديسيون شنو ندير La deuxième condition, h de moins x يلا اش دو موان اكس يعني فيما لقيت الاكس رونبلاسيها بار موان اكس égale à 3. ها 3, la valeur absolue de moins x, moins 5, sur la valeur absolue de moins x, moins 2. برافو شحال تعطينا Donc, يلا on dit le 3 fois la valeur absolue de x, برافو لان لا فالور ابسولو دو موان اكس هي لا فالور ابسولو دو اكس زيد oui, موان moins 5, سور sur la valeur absolue de x, moins 2. موان 2 وهذه شنو هي راه هي اش دو اكس Donc, égale à h de x. دونك Donc, la fonction est paire. دونك لا فونكسيون La fonction est paire. دونك لا فونكسيون اش اي برافو عليك اسلمى يلا غادي نشوفوا شي واحد اخر يكمل معنا تخاسي لاكو ولا تخاسي غادي نقادها لكم انا تخاسي غادي نكملها انا صافي متفقين تخاسي خصني نرجع نرجع الروبير الروبير اللي هو هذا واخا القضيه شويه مخربقه غادي نسلكو
نشوف واش كاين شي سؤال بعدا. نمشيو للكونفرساسيون ندير لا باريتي. ها هما داروا لا باريتي وإلا ما كانتش فيريفي. في حالة ما كانتش فيريفي محمود غادي نقول بلي لا فونكسيون ني بير ني امبير. سمعتي انا محمود؟ قلنا لا ما كانتش فيريفي لا فونكسيون ني بير ني امبير. بس بغيت نسول. يلا طه شوف على ما نسالو بعدا غير هاد لا كيسيون سي ولا كيسيون دي ديك الساعات اللي بغى يسول. يلا اي هادي اخر حصه ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون باش ندوزو لو برودوي سكالير. حنا كثرنا من جينيراليتي سور لي فونكسيون، خص كلشي يخرج فاهم ان شاء الله. ملي تدخلوا الاقسام ديالكم ما تلقاو حتى شي مشكل في جينيراليتي سور لي فونكسيون. يلا غادي ندوزو دابا يعني كيفاش غادي نرسم. غادي نسمع شي واحد شكون عنده شي فكره يعني كيفاش ندير الرسم. حيت دابا نشوف شكون اللي باقي عنده فكره. سلمى باقا معنا؟ وي باقا. كاين شي فكره؟ نو. يلا نشوفو شي حد اخر. نشوفو فين هو طه اللي كنبغي يهضر. ها هو طه. طه استاذ نقدروا مثلا نديروا حيت هي ما تبقاش تكون بحال اون فونكسيون هوموغرافيك ونديروا لي سين دو اكس. مثلا الا كان اكس انفيريور ا 0 واش تكون لا فالور ابسولي، ولا كان اكس سوبيريور ا 0 ولا كان اكس ايكال ا 0. كتلاحظ هنا عطاونا واحد السؤال اللي ما كناش خرجناه الفوق وقلت لكم اللي كتكون هاد لا فونكسيون عندنا هوموغرافيك الشكل اللي كتكتب على شكل ا اكس بلس بي سور سي اكس بلس دي راه كنا كنقولوا ني بير ني امبير يعني ما كناش كاع كنحدوا لا باريتي. هنا ما حددناش كاع لا باريتي ولكن في هاد لا فونكسيون حددنا لا باريتي وهاد لا باريتي خصها تفيدنا بشي حاجه. La représentation graphique ديالها symétrique par rapport à l'origine. Symétrique par rapport à l'origine. قلنا ملي كتكون لا فونكسيون بير اي symétrique par rapport à مشات l'origine du repère. لا symétrique par rapport. نشوف شي اصدقاء جاوبوا لي ولا لا. سير الكونفرساسيون بير ولا امبير؟ بير لقيناها. يعني symétrique par rapport à l'axe des ordonnées او y. برافو عليك. symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. يعني شنو غادي ندير انا؟ سي اكس هي سي اكس بوزيتيف يعني نخدم في الجهه البوزيتيف وحنا عارفين ملي كتكون لا فونكسيون بير. اسمح لي غادي نديرو هنايا واحد طابلو دو فارياسيون كا هنا اكس وغادي نسميوها اش دو اكس وهذا هو الزيرو يعني عندنا من زيرو حتى لبلوس لانفيني. والدومين ديفينيسيون موان لانفيني بلس. بعدا اول حاجه عرفنا الدومين ديفينيسيون نديرو موان لانفيني بلس لانفيني. شوف هادي زيرو بلوس لانفيني وكنا زولنا دو ياك ماني نزول دو من هنا يعني خصني نزول حتى موان دو من هنا. ولكن في الحاله حتى موان دو خصنا نحيدوها. وهادشي اللي كاين هادشي اللي بغيت ندير حتى انا لان الدومين ديفينيسيون لقينا هو ار باش نفكركم هو ار سوف موان دو اي دو ياك. ها هي الار كامله نزولها ها هي بحال هكا اش دو زيرو هي 5 اللي هي 5 سور 2 يعني الا لاحظتي معايا من 0 حتى ل 2 كيفاش لقينا لا فونكسيون. في حال لاحظتي معايا ها هي من 0 شوف هذا هو الزيرو من 0 حتى ل 2 كي دايره لا فونكسيون اي ديكرواسونت كتبان لكم ديكرواسون. ها ندير ديكرواسون ها هي ولا ستريكتومون ديكرواسون. وعندنا من 2 ها هي من 2 حتى بلس لانفيني لا فونكسيون اي ديكرواسونت كذلك. ديكرواسون يعني في الجهه الاخرى شنو ندير يعني الا كان غتكون كرواسونت لي زوطر انترفال. برافو عليك حيت قلنا سيميتريك. واش متفقين؟ صافي دابا عرفنا شنو كاين. غتكون كرواسونت في الاخر. دابا اول حاجه عرفنا الرسم حنا من 0 حتى بلس لانفيني ما غاديش يتبدل. غادي نقول sur l'intervalle 0 jusqu'à plus l'infini غادي نقول h de x égale g de x من 0 حتى بلس لانفيني يعني في حالة كانت الاكس بوزيتيف غادي تكون h de x هي g de x يعني عندهم نفس الرسم غادي يكون. واش متفقين؟ يعني نفس الرسم ندير من 0 حتى بلس لانفيني. ها هو 0 حتى بلس لانفيني غادي يكون عندهم نفس الرسم. ها هو غادي نعاود عليه مادام نعاود عليه بالكحل غادي يكون هو ديال سي. هذا هو ديال سي اش. هذا ديال سي اش. هذا ديال سي اش يعني هذا اللي بلو نوار هو ديال سي اش دو 0 جوسكا بلس لانفيني. رسمت غير في الجهه ديال 0 حتى بلس لانفيني. دابا الا بغيت انا من موال لانفيني حتى 0 من موال لانفيني حتى 0 شنو ندير؟ نجيب الورقه ديالي وغادي نطويها على جوج وندير لا سيميتري بارابور ا لاكس دي زوردوني اللي غادي يكون بهاد الشكل هكا. شوف هذا هو لا سيميتري. هذا هو لا سيميتري بارابور ا
لاكس غادي يجي بحال هكا هكا، وعندنا في هاد الجهه كي غتكون هنا شنو كان عندنا 1 2 هنا تكون موان 2، يعني غادي يدوز من هنا بحال هكا. ندرج شويه بحال هكا تقريبا. وما خصناش نديرو سي اكس ايكال زيرو. هي سي اكس ايكال 0 شنو تكون عندنا؟ هي هذيك شوف لي 5 دومي هي البوان دانترسيكسيون. وفي حال لاحظتوا غادي نمشي ندير لكم الرسم في جوج جبره باش تلاحظوا مزيان كيفاش غادي يكون الرسم. لاحظوا معايا، زيد دغيا موان 5 خليك معايا. لا فالور ابسولو دو اكس موان 2 برافو. بحال الاخرى غير انت لا فالور ابسولو. ها هي sur axe x moins 2 ياك moins 2 من تحت، يعني باش تكونوا عارفين. شوف لا فونكسيون كي جات شتيها كيف ما رسمناها تقريبا. تنعرف لا باريتي، يعني ملي عرفت لا باريتي خصني نعرف باللي غادي نحتاجها من بعد. لا باريتي عاد من بعد غير الفارياسيون. هكاك دابا الطابلو دو فارياسيون حنا درناه قبل، في حال بغيت دابا نديرو ندوني لو طابلو دو فارياسيون. ها هو صافي متفقين، هذا هو الطابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اش.